وخلي الجهاز يا عمي. دول ولد محصورين. راح اموت. ايش بيك عمودي؟ خلصنا. ان شاء الله ان شاء الله منتصرين. ان شاء الله. لا نركع. انتم محصورين واحنا ما محصورين. انتم منصورين واحنا محصورين. والله محمود وشنو والله قناة العهد جاي يصور. طافي انا كنت طافي. والله توني شغلت. صور هاي الجماعة شلون قاعدين راحة نفسية. راسك. اعلى والديك. طق البيت. طق قعبه شلون طقني. بجماعتنا بجماعتنا. ادري بيت ابوك؟ طقنا المليون. ما بي شيء. قاذفة مو هون. اي قاذفة. قريب. جاي يشتغل منا جاي يشتغل منا. لا على يومه. ابو القدر ما تضرب خالي. هذا كنوس عندها. هذا ما عنده، هذا خربانة اثنيناتهم خربانة. اثنين خربانة هذول. هذول مال هذا. قريب عمك مشغل قوم قوم. وزانه قوم. امك ترى على اطش الطيارات. اقعد ساعة ساعة دقيقة. يا ما تضحك قوم. يا بقعد. قد ترفع راسك. قوم عود. يا ابو منك.